لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآل وصحب كل منهم وسلم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. كنا الأكارم كنا في الحديث ووصلنا فيه إلى قوله صلى الله عليه وسلم: وأنا زعيم بيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم تكفل ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. وأن الأكارم حسن الخلق يحتاج إلى مجاهدة نفس وصبر. الله تعالى يقول: وما يلقاها إلا الذين صبروا. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. هذا الأمر يعني لا في مجال الوصول إليه بدون شيء من مجاهدة النفس. واضح؟ هلا في ناس الله سبحانه وتعالى خلقها، يعني خلق بنو آدم، الله خلق بني آدم على حسب تربة الأرض، من جميع أنواع تربة الأرض. لما الله خلق آدم عليه السلام خلقه معتدل فيه من جميع أصناف تربة الأرض. واضح؟ هلا بنو آدم منهم من غلب عليه طبع أكثر من طبع، يعني غلب عليه آدم معتدل عليه السلام. أما ذريته منهم من غلب عليه تربة قاسية أكثر من تربة لينة. تفهموني؟ ففي ناس من بني آدم خلقوا طبعهم فورا مباشرة، يعني خلقوا معتدلين. منهم من خلق لين، منهم من خلق طبع الصعب أغلب من الطبع اللين. هلا اللي هو مخلوق طبعه لين ما كتير بحاجة إلى مجاهدة نفس، لأنه هو مهيئ، بس يقعد ببيئة مهيئ. إلا إذا وقع أو كان في بيئة صعبة، يعني طبعه لين، طبعه كريم، طبعه حليم لكن ما عاش إلا لطبع سيء، ممكن يتطبع بالطبع السيء. واضح ولا لا؟ لكن بحاول تهيئ له الفرصة فورا إن شاء الله قابل لأنه يكون جيد بدون زيادة في التعب. هلا بيبقى الأمر الثاني اللي هو مخلوق طبعه صعب. طيب هذا ماذا يفعل؟ بيقول أنا هيك والله بيحاول يجاهد نفسه. الله تعالى يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. الذين يجاهدون أنفسهم ويجاهدون في سبيل الله الله تعالى يفتح عليهم ويفيض عليهم من أنواره. ولنا برسول الله صلى الله عليه وسلم قدوة حسنة للصحابة رضي الله عنهم. منهم من كان طبعه معتدل، مثل مين؟ سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. عم تسمعوني؟ واضح؟ سيدنا عمر رضي الله عنه ما كان طبعه معتدل قبل ما يسلم، ما كان. عم تسمعوني ولا لا؟ عم بعيد كلمة تسمعوني كثير لا تأذوني. مشي حوله ولا ما مشي حوله؟ مشي حوله. صار من ألين الناس. سيدنا عمر رضي الله عنه كان طبعه صعب قبل أن يدخل في الإسلام. أول أنا ما بقدر غير، يعني هلا بتيجي بتحكي مع فلان بقول لك أنا هيك ما بقدر غير. قلت له ليش ما بتعمل مثل فلان؟ بقول لك أنا هيك ما بقدر غير. هو كذاب، لا تأخذوني، هو ما بده يغير، كذاب. مين من كان قاعد هون أو غير هون هو كذاب. فإخواننا الكرام منو صحيح أنه يقول أنا والله ما بيطلع بإيدي. إن شاء الله تعالى لو هو نوى عن جد بيطلع بإيده، بيتعب شوي بده يغلب على حوله شوي، بيمشي حوله والله لا. طيب بالشغل ما عم تسبقوا برمضان على الشغل، ده صعب الشغل هلا بعدين بالصيف برمضان. النفس إلى ماذا تميل؟ ذاك وضع لإيش بتميل؟ بتميل للراحة.
والله شوب والنهار طويل. طيب ليش عم بيغلب نفسه ويروح يشتغل؟ قادر ولا مش قادر؟ لما نوى وهم شد على نفسه مشي حول، والله ما مشي حوله. يا اخواننا الكرام، منو صحيح هذا؟ منو مقبول منك ومن فلان انه واحد على اهله او على الضعيف قوي وعلى واحد ثاني منه قوي ما بيطلع منه شيء ويصير هين ولين وطاق. انا ضربت لكم مثلا من فتره ما تاذوني، بعض الناس بيمشوا عندنا بالضيعه هيك، قدامي انا هيك بتلاقيه مشي، بينزل على البلد على المنطقه الفلانيه بدون ذكر اسماء او الفلانيه او الفلانيه، بتلاقي عامل ماشي هيك مسكين. لا هونيك بخاف يعمل هيك لانه في 1000 واحد عامل هيك بيقولوا له خاف فيه، فبتلاقي هين ولين صار. والله لا. طيب كيف بدك تطبح حوله هونيك؟ بدك. طيب يا اخواننا الكرام، اذا انتم ما بتريدوا تكونوا اقرب الى النبي هلا سواء هيك ولا هيك. والله ما بتريد تكون، يعني بتحب حالك يوم القيامه تكون مجلسك قريب من النبي صلى الله عليه وسلم ولا بعيد كثير؟ لا بتحب. طيب سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام يقول لك جاهد نفسك شوي، مش بعد اللفظ على طول، يعني انه غصب حالك شوي بتكون قريب مني. يعني يوم القيامه بدك تندم اذا ما كنت قريب من النبي، بتقول ليش فلان بدك صبك حلو، انا ما بدك صبك حلو. ان اقربكم مني مجلسا يوم القيامه مين؟ ان اقربكم مني مجلسا يوم القيامه احاسنكم اخلاقا. طيب بتعرف انك بتتزوج كذا واحد بالدنيا؟ بتتزوج كذا واحد، تزوجت واحد ومات، تزوجت الثاني ومات، تزوجت الثالث ومات، زوجة 10 وماتوا. يوم القيامة زوجة مين بدها تكون؟ بس زوجة 10 هي. وهيك واحد مات كمان. لو هي ماتت على عصمتي بيكون معه. بس لا، كلهم ماتوا. مع مين بتكون؟ سألونا النبي صلى الله عليه وسلم مع من تكون؟ تزوجت أكثر من واحد. قالوا للنبي من تختار يوم القيامة من هؤلاء؟ قال تختار أحسنهم خلقا. ما قال تختاروا أجملهم، ولا قال تختاروا أغناهم، ولا قال تختاروا أحسنهم نسبا في الدنيا. يعني ماذا قال؟ قال تختاروا أحسنهم خلقا. يا أخوانا يا بنمشي أو وضع صعب، بعدين نحن إذا بدنا هلا نشوف مراجعة بعض من المصدور. إذا كل واحد منا بفتش بدفتره والله العظيم بلاقي النصر بعيد كثير عن الدنيا. يعني نحن هون الأحسن الموجود وبتلاقوا عنده وضعنا سيء إلا من رحم الله. الوضع صدق بعيد، النصر كثير بعيد. هلا إذا الله كاتب النصر بعد 5 سنين يعني مثلا أو 3 سنين بيكون تهيئة النفوس، يعني الله بيهيئ النفوس بيجي النصر. أما على ما نحن عليه منا أهل. نحن منا قادرين نجمع 3 تحت كلمة واحدة، 3. شو رأيك؟ نحن منا قادرين كلياتنا؟ معكم خبر وقت الجد منا قادرين نجتمع على ما نحن عليه، إلا أن يشاء الله، إلا إذا الله غير قلوبنا. واضح؟ يعني إخواننا الأكارم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام هو أحسن الناس قلوبا. وبتعرف قصة اليهودي. أنا بدي لكم أمرين هلا. اليهودي أراد أن يختبر النبي صلى الله عليه وسلم حتى يعلم إذا كان هو النبي حتى يدخل بالإسلام. فكان من صفة سيدنا محمد بالتوراة عليه الصلاة والسلام أن النبي لا يزيده الجهل، جهل الناس عليه يعني إلا حلما، وحلمه يسبق غضبه. إذا واحد جاهل عن النبي صلى الله عليه وسلم بالذات حلم، مثل ما قال الشافعي كعود زاده الإحراق طيبا، كان يقول عن حلو هيك. هو ما قال أنا، بس هو هيك الشافعي هيك، كان لأنه كثير من الناس جهلت على الإمام الشافعي، يعني حكي ولا كذا، كان محسوب. فكان يقول عن حلو مثل ما إذا عم تحرق العود البخور يعني، أو كلمة حرق وكلمة بتطلع ريحته بتفوح، ما هيك؟ قال هو هيك يعني رضي الله عنه. فبتعرف اليهودي شد النبي صلى الله عليه وسلم من عباءته، وكان له مع النبي دين. قال لهم يا آل هاشم أنتم تماطلون في الدين. وكان سيدنا عمر رضي الله عنه موجود، فأراد أن يضرب عنقه، فقال له ما هي عمر؟ مره بحسن الطلب ومرني بوفاء الدين. كان هيك مطلوب عليه. فالمهم وفى له دينه وكذا. هلا المهم اليهودي أسلم. شو حصل؟
النبي ما زاده هذا الجهل إلا حلما، وحلمه سبق غضبه. واضح ولا لا؟ طيب يا اخواننا الكرام، نحن هذا الهون موضع هون النبي كان بقوة. عم تسمعوني ولا لا؟ يعني هلا انت تروح تذل ايدك بين اليهود، تذل نفسك عند اليهود، منو مطلوب منك؟ يا ريتكم تقدروا تميزوا. لانه انت وعم ترجع عم نعيد نفس الكرة بين على بعضنا رجال وغيرنا لا. عم تسمعوني؟ انت الدين بيقول لك من حسن الخلق انك ما تهين نفسك. ما انت تعرض نفسك للاهانه، لكن انت عرضت بمحل لا تقدر الاصرار، ما عم لك ما تصبر. لانه بتهين نفسك ساعتها اكثر. لكن بالمحلات اللي انت قادر، وبالمحلات اللي ممكن تنفذ ارادتك مع اهلك واحبابك لما تتعدى ولما ولما ولما. فهل هذا الفحش فحش اللسان من حسن الخلق؟ يعني هيك بسب على اي كلمه، على اي شيء بسب، اي شيء. اذا وعد هيدي بده ضد بسب، بدل ما يقول استغفر الله من كثرة ذنوبه، ضد بتلاقي عم يزداد اسم. ما عم ينتبه ليتوب الى الله سبحانه وتعالى، ما عم ينتبه على كذا، ما عم ينتبه على كذا. اخواننا اليوم حسن الخلق منه كلمه بالتم. قال اسيادنا العارفون الصوفيه، قالوا اعلى مراتب الصوفيه من كملت اخلاقه. معكم خبر؟ يعني قالوا ان الصوفي بمر بمراحل بالسلوك. ما هيك يا سيد؟ بمر بمرحله اسمها النفس اللوامه. بعد قبل النفس الاماره بالسوء، بعدين بصير نفسه اماره لوامه بلوم نفسه، بعدين بصير نفسه ملهمه، بعدين بصير راضيه مرضيه. واضح؟ اخر شيء بسموها النفس الكامله. وبهالمراحل قال الى علامات. النفس الملهمه الى علامه انه انت حبك لله زاد. النفس اللي كذا الى علامه انه خوفك من الله زاد. صرت متمكن بهذه الامور. عم تفهموني؟ فبيقولوا اعلى نفس من نفسه كملت. من هو؟ الذي كملت اخلاقه. حاعطيك علامه، اذا اخر علامه من علامات حسن الخلق ممكن تزين نفسك عليها، ممكن. لكن نحن قادرين يعني عرفنا ولا ما عرفنا هلا؟ النبي ما كان فاحش اللسان، ما كان بذيء اللسان، ما كان يتسلط على الناس. كان يساعد النساء، كان يساعد الارامل صلى الله عليه وسلم، كان يمسح على الاطفال، كان يقبل الطفل من الرحمه، يعني كان. لكن من المسائل المهمه جدا لمعرفه حسن الخلق، اذا انت اخلاقك حسنه في بيتك، معناتها اخلاقك حسنه مع كل الناس. شو رايك بهالكلام؟ إذا أخلاقك ليست حسنة في بيتك فأنت منك حسن الأخلاق. قال عليه الصلاة والسلام خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهله. قال أهل المعرفة، قال الإنسان لما بيكون مع أهله بيكون على طبيعته 100%. واضح الكلام؟ لما تكون أنت مع أهلك بتكون على طبيعتك 100%. لما لا بتروح بتزور فلان النائب، بتزور فلان الزعيم، فلان الضابط، فلان ما بعرف ايه، بتقدر تمثل وبتقدر تتصنع. ما هيك 5 دقائق ربع ساعه هي. فما عم بتكون على طبيعتك 100%. ما هيك وين بتكون على طبيعتك 100%؟ مع مين؟ مع زوجتك واولادك. منها منو مظبوط؟ فاذا كانت طبيعتك مع زوجتك واولادك هينه لينه، فيك خير لإلهم، معناتها انت بقى حتكون انسان احسن. اذا انت طبعك سيء مع اهلك فحسن خلقك بقى كله تصنع، بالغالب تصنع. عم تفهموني؟ عم تصنع وتصنع منه طبيعي. انت مطلوب توصل الى انه حسن الخلق يصير طبيعي. نحن اتفقنا ان شاء الله، الله يهمنا نعمل بما نقول، لانه من المقصود كثير بالحكي. نحن اتفقنا انه في ناس مزاجهم صعب، ما هيك؟ شو بده يعمل؟ بده يجاهد نفسه، بيجاهد نفسه حتى يصير اخلاقه طبيعيه. بيوصل لمرحله مش يعني انه بس عم يصبر حاله، لا، طبيعته صارت جيده. طيب هذا اللي طبيعته صارت جيده، منه معرض للخطا بين فتره وفتره ولا منه معرض منا معصومين، منا الانبياء نحن. لكن لا يستمر، يتعرض بالسنه مره، بالشهرين مره، لكن كل يوم. والسائل من علامات حسن الخلق ان تكون حسن الاخلاق مع مين؟ بعد اهلك مباشره. مع مين؟ من اقرب الناس لإليك؟
جيرانك إذا بتوقف سيارة ما عم تخليهم يمرقوا منك حسن الأخلاق. إذا كل يوم عندك هذا المشكل، كل يوم بتحط لي الفلوس اللي بيقعد فيهم يمرقوا ويطلعوا ويفوتوا ويعملوا، يوم بتنبر، يوم بتعيط، يوم مع الجيران مع هذا كمان شو؟ هذه علامة ثانية إنه إذا كان حسن الأخلاق مع الضرر عم يتصنع تصنع. بتفهموني؟ هون محل ما هو بيقدر يهوش عم يهوش، والمحل ما عم بيقدر بيطل. عم تسمعوني ولا لا؟ انتم بدكم تكونوا من اي نوع؟ من رجال كمل ولا شو؟ بدنا نكون رجال كمل ان شاء الله تعالى. عندنا نية ولا ما عندنا نية؟ شو رايكم؟ ما بدنا خوف من الله سبحانه وتعالى. طيب انت شو بدك تقول؟ يا من تتكبر، من جاي وقت بدها تنفك رقبتك غصب عنك والتفت الساق بالساق. من شدة الألم عند الموت ما بيعود فيك، مين بده يخلصك ساعتها؟ ما لك إلا الله. ما لك إلا الله. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. من جملة التعرف إلى الله في الرخاء شو هو؟ حسن الأخلاق. شو هو حسن الخلق؟ بذل المعروف وكف الأذى. بس ما تعود تأذي حدا وبتبذل المعروف بين الناس، شو بتكون أنت؟ حسن الأخلاق. إذا عم تأذي الناس ولا تبذل المعروف بين الناس، شو بتكون؟ منك حسن الأخلاق. وبتبلش في أهل بيتك. الأقربون أولى بالمعروف. الله يخلينا هيك. ونتكلم عن حسن الخلق الطويل، وفي أمثال عن النبي صلى الله عليه وسلم. يعني لما نستعرض أخلاق سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، أو خلق سيدنا أبو بكر الصديق، أو عمر، أو عثمان، أو علي، أو يا أخي حتذكر حكيت لكم عن قصة بس معلش. سيدنا عمر اللي قلت لكم كان طبعه صعب. لما جاء رجل يشتكي زوجته، إليه ليشتكي زوجته إنه بتنبق بزوجة شوي، يعني هو مفروض إنه الزوج تنبق بزوجة كمان؟ أصعب ما الرجال ينبق بزوجته، والله لا. لكن معرضة بين بالسنة مرة معرضة بتاع صوتها. أما إن كان هذا خلقها، إذا واحد زوجته على طول بتعيط بوشه كل يوم بدون سبب ولا سبب، يعني بده يصبر بده يطلق، هذا سبب من أسباب الطلاق. هذا سبب من أسباب إنه يطلق ولا يلام. واضح الكلام؟ لما بالسنة مرة بالشهر مرة وكذا بتتحمل محمولة، لأنه كمان الامرأة عليها أعباء كثير، وعندها ضغط نفسي، وعندها أولاد، وعندها غسيل، وعندها أكل، وعندها 1000 شغلة. المهم الرجل جاء ليشتكي زوجته، فوصل إلى باب سيدنا عمر رضي الله عنه، وسمع صوت زوجة سيدنا عمر يعلو، وسيدنا عمر يهدئ من جوفه. هي صوتها عالي، هو عم يقول طولي بالك اصبري بدك اياه وما شابه. ما عاد طرف باب سيدنا عمر. رجع. انا حبيت احكي عن سيدنا عمر اللي كان الدنيا بتكتشف منه، الجبال بتكتشف منه، الشيطان لو سلك عمر فجا لسلك الشيطان فجا اخر. اذا الشيطان كان واقف بالطريق هون سيدنا عمر جاي كان يهرب، الوحيد كان يهرب منه. كسرت فتت كبده من دون ما يشوفه، يقولوا له عمر يوقع على المال الجاي، يرجف من اسمه. فزوجته عم يعلى صوته وإلا طولي بالك حبيبتي وعيني. فالرجل رجع ما عاد ضرب الباب. فسيدنا عمر الله ألهمه يفتح الباب بهذه اللحظة. فتحه وجده أمام البيت. قال له هل لك حاجة؟ قال له كان لي حاجة وقد قضي. قال له أخبرني ولو كان. قال له كنت أتيت لأشتكي زوجتي فرأيت ما يحصل لي معي يحصل معك، فانتهي القصة. بدها شوي صبر وبس. أنا حبيت أشكر على القصة إنه كيف صارت أخلاق سيدنا عمر. شو عن نبغ هذا؟ كل يوم نبغ، نحن بنبغ بالسنة مرة بالسنتين مرة. لا على بعضنا بنبغ على كذا. الله يرضى عليكم ونحسن الوضع. إذا كان مع زوجتك بدك تكون مع أبوك أحسن، مع أمك أحسن. الزوجة أحق الناس بحسن صحابتها مين؟ زوجة ولا أمه؟ زوجة. والزوج مين؟ أمه. يعني هذا حديث عمل لك 50 ساعة ما بيخلص، لكن أخذنا فكرة عنه. الله يلهمنا أن نعمل بما نقول. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.